حسين ركز ركز. ركزت معك. هيدا ايش اسمه؟ شامية. لك يا خيي شامية، يا شامية يا حي. ها ايش؟ يعني هي بوشار؟ شامة. هي بوشار. لا شامة. هاي عندنا بالعراق شامية. بده ترجمان واحد يقعد معه. لحظة، هذا اسمه بوشار. شو عندكم البوشار؟ ايش يعني؟ شيبس اسمه بوشار. الثلاجة بتثلج. لا الثلاجة ما تخليه يعني يصير جامد. ما تخليه يصير ما بالعكس، ما هي الثلاجة يعني بتلج. لا الثلاجة يا حسين يا حبيبي، احنا المجمدة عندنا بتجمد يعني بتثلج. نحن عندنا الثلاجة بتثلج يعني بجمد. طيب المجمدة شو تسوي؟ ثلاجة يعني نفسها. لا المجمد يعني ثلاجة، والثلاجة البراد يعني بخليه مسقع، بس مسقع. لا احنا عندنا يعني قنينة المي هيدي بالبراد مسقعة، بالثلاجة بتصير ثلج. هذا المي ببطل تلعب. البراد بتبرد وبالثلاجة بتثلج. انت قديش حطوك بالثلاجة؟ كثير. صرت حلو هالقد. انت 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 يا حلوة. إيه؟ شو؟ شو؟ قد ايه لك بالثلاجة؟ وهيك.